السلام عليكم. مولودية الجزائر فيها خير ان شاء الله. ندو championnat، الدراري كيما يحبوا قوه، كيما داو ال CRB championnat، حنا ندو championnat. كيما ال CRB عندهم 10 les titres، حنا ندو 10 les titres، وان شاء الله coupe de la CAF ان شاء الله. فيها خير ان شاء الله. تحية خويا يوسف بلايلي، وفيها خير. les supporters dédicace، ربي يحفظهم كاع les supporters مولودية الجزائر، وربي يوفقها كاع مولودية الجزائر. وانت راح نديبلاسي خو. تحية مولودية، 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 مولودية بزاف بزاف خو. والانصار ما نساوهمش، خاوتنا حبوا عقلية اللي كاين، هادو كاع انت كاع ولاد فاميليا، وربي يحفظ. وتحية les Green خويا، وان شاء الله مربوحه ان شاء الله. و dédicace لمولودية الجزائر، وربي يوفق ان شاء الله. وبالله وما ناش ملاح. وبالله. يا خوتنا، ان شاء الله مازلنا six matchs، ان شاء الله فيها خير ان شاء الله. يا شوف JSK، l'USMA، CRB، ومن بعد premier match الوهران زبانه. يا خاطر خوتنا زبانه normal، ندوها بنوان ان شاء الله، وربي يوفق. اسمع جمال بالماضي، علاش ما بلالي، علاش ما ربي يوفق ان شاء الله. تحية خويا بلالي، ربي يوفق ان شاء الله. وتحية dédicace نعم مولودية الجزائر، وربي يوفق ان شاء الله، ومازال خير القدام ان شاء الله. ان شاء الله ربي. و dédicace la famille سيدي علي، وربي يوفق ان شاء الله. صح.